عندك تطيح في الفخ ديال المشاعر ديالك، لان المشاعر ديالنا ماشي stable. وربي دماغ على العادة ديال الانضباط، ما تربيش على العادة ديال العكس. اي عادة بغيتي ديرها كتبها في شي ورقة ولا في شي مذكره ولا في شي دفتر. المهم كتب داك النهار اللي غادي دير فيها هذيك العادة والتوقيت اللي غادي دير فيها هذيك العادة. هكذا كتهيئ دماغ باش انه يدير ديك العادة ويزعم انه يدير ديك العادة. ولكن ماشي انك تكتب ديك العادة وبدا تماطل عليها، تقول اليوم لا، غدا لا، بعد غدا لا، وكتلقى راسك من بعد انك دازت على ديك العادة اللي ناوي انك ديرها شهر ولا شهرين ولا 3 شهور. توايا عليك غادي تلقى راسك تدريجيا تفيكسات عندك ديك العادة في الدماغ ديالك. يعني الا مشى حتى الدماغ تبروغرام على ديك العادة، راه غادي يولي يديرها بزز من خلال الاستمرارية والانضباط على ديك العادة. une fois الدماغ ديالك كيشد ديك العادة الاولى، كيسهل عليه انه يدير اي عادة اخرى. بعض المرات تيجيونا les obstacles في حياتنا، ولكن غير استمر، just keep going.